في بعض الناس بتقول ان الجرجير او الخضروات تجيب اسهالات للدجاج. هي فعلا ممكن تعمل كده، بس تعمل كده مع الدجاج الخردة التعبان اللي بيعاني من مشاكل صحية. لكن الدجاج اللي صحته 100% وصحته حديد ولا هتأثر معاه في حاجة، بل بالعكس فيها فوائد جميلة جدا. أنصحك بإعطائهم الجرجير والثوم والبصل والكرنب والكرات المصري والبصل الأخضر، ودلع الطار بتاعك. اصحى يا غاوي.